طيب اليوم يا جماعة لبست رمادي لانه بدي احكي بحياديه. بلا مو لانه الكنزه جديدة. كمل. لانه بدي احكي بحياديه جدا وما رح كون مع طرف معين. واضح من تصرفاتها بالريلات انه هي ما لها سويه نفسيا وعقليا، وحتى هي حكت عن هذا الموضوع ب reel، قالت انه هي تعرضت لصدمه بصغرها، ولهيك ممكن نعطيها عذر انه هي لهلا مستمرة بهذا الشيء اللي هي عم تعمل. بس هذا مو يعني انه رضيانين، هذا مو يعني انك صح. بس السؤال بقى هون، اهلك وين؟ انه عن جد مو شايفين شو عم يصير؟ او لتكونوا رضيانين؟ في تصرفات بالريلات تدل على الطفولة المتاخرة اللي عم تعيشها دودي او دعاء، فهذا الشيء دليل على صدمة بالطفولة. غير هيك التصرفات اللي انت عم تتصرفيها لا تليق بشخصية محجبة ابدا. خلص انه اشلحي الحجاب، ما لنا مضطرين. وفي مشكلة بين علاقتها مع اهلها، والدليل على هذا الشرخ تنشر فيديوهات لها وهي عم تهدد اشخاص وعم تتوعد لهم وعم تقول لهم انا بدي ساوي وانا بدي اعمل، فهي معتمدة على حالها بشكل كلي واهلها غالبا متخليين عنها. بدي اطلب منكم ما تلوموها بسبب الاشياء اللي صايرة معها خلال حياتها، او ما بعرف هل يا ترى انا عم اتعاطف زيادة؟